والله العظيم الله موفر علي خير. الله يزيدك. اولا عندي ستة. ست شنو؟ ست اولاد. ما شاء الله. ولا وحيد يشتغل من عندهم. ما شاء الله. ولا واحد يشتغل. ولا واحد يشتغل. وانا الله منزل علي بركة من السماء. ما شاء الله. يا وين ما امشي يحطوا بجيبه فلوس. ما شاء الله. كله ورق. ورق. الله سبحانه وتعالى رزق الواجب علي. هاي مبخوت انت. اي انا زي رزقي لعمامي. والنعم. وانا كبير عشيره. والنعم. بس سؤال، والله انت ليش يعطوك فلوس؟ هذا محبة. والله يعني هاي تجي الناس تمد والله العظيم ماكو واحد ما يجي ما يعطيني. والله نعم. اضحكه ويعطيني. والله يعني لو عنده خير. انا زي عمامي كثيرة. والنعم. كلها الله موفقها. وين ما امشي لها تعطيني فلوس. والله موفر عليه خير بالعباس، كلها معيشة. كلها عوائل معيشة، واذا ما امشي لها بجيب مليونين ومليونين. اللهم صل على وحق الحسين. والله مبخوت. ونعم اقول. مبخوت حالك. اي حال انا مرزوق. اي وين ما امشي والله اكو ناس مرزوقه. وين ما امشي فلوس قدام. نعمه. والله العظيم حتى لو ما تلقى بالشارع. اي والله العظيم. بعد ماكو هاي ما تلقى بالشارع راح. والله ارفسها يجب رجلي ارفسها. هسه انا ما اقول كانت جوع، ما اللي كانت جوع. اي عافية. حتى لا جوعان ما اقول جوعان. صح. والله ما اقول نكون الدنيا تقص الدنيا. والنعم والنعم. هي شنو؟ اي هاي العزة. الله بالطيخ بجع اموت ميت من الجوع، ما لي حريش عطرك اي والله. اي شنو ميت من الجوع؟ قول انا بخير. نعم. انت لو زلمة ما مت من الجوع. الحمد لله. بس انت مو زلمة. لو يعني زلمة يحكي على هذا تقول ميت يعني من الجوع. مو بالزمن. شنو بالخلل؟ انا رجل واموت من الجوع. وعندي دين ورجلين. عافية. شلون؟ عافية. والعراق هذا صانع نفسه لكل العرب. صح. ابيع واشتري بيه واصادق واجيب واحط وامشي، كان شنو؟ قاعد يم مرته كانت الجوع. صح. ام دام الزلمة هذا. والله صح. والله مدى. صح لسانك. بالحسين عنده هسه فوق ال 25 نفر. انت قاعد تحكي عن شاهد على الله عنده فوق ال 25 نفر. انا معيشة كلها. وين راحت ام حسين؟ الله معيشة وما معيشة. ام حسين عافتك. الله سبحانه وتعالى بالعباس. اقول خير يصير خير. عم زلمة الزين. وترجع للبيت عادي. وعادي. ام حسين تستقبلك. اي ابد. والله هي تفتر وراي هسه. خاف اعشق له وحده اثنين. والله زلمة. انا عشاق موت. والعباس سوى رقم قياس بالنساء. حياك الله، الله يحفظك ويبارك فيك، صحة وعافية إن شاء الله. الشباب شو يقولون؟ صحة وعافية، حياك الله، السلام عليكم. حياك الله. يلا في هلا حاج، هلا حاج.